قال الشاعر المغترب قلبي والحشا يلتهب يا قهره لمن هو يحب أو شالوا عليها الحبيب. وأنا ذقت طعم الغرام هم القلب في الزين هم حبيته وزاد الأيام وازداد الشجن واللهيب. كتب كلماتها الشاعر المقهور وهي بعنوان يا قهره لمن هو يحب. أداء سالم عوض، هندسة وإخراج الفنان هشام الكوماني. مع تحيات تسجيلات الكوناني. قال الشاعر المغترب قلبي والحشا يلتهب يا قهره لمن هو يحب أو شالوا عليها الحبيب. وأنا ذقت طعم الغرام هم القلب في الزين هم حبيته وزاد الأيام وازداد الشجن واللهيب. وسافر لحجره بعيد والمحبوب وسط الوريد ما بنساه لحظة أكيد ليته حظنا والنصيب. حبيته وهو حبني لا عرفته ولا عافني أكبر حب لا يمكنني أن ننساه ولا يغيب. كان الحب نظرة عيون للقلب الرهيب الحنون ما بنساش مهما يكون والشاهد علي الحسين. طول العمر طول السنين ما بنساش واقسم يمين وانا منتظر لي حين ما تشتي وكان النصيب. من بعد السفر والغياب زاد الشوق زاد العذاب كم خطة بجوها شباب لكن رافضة تستجيب. وانا كنت في قلبها كم صانت معي حبها وتمنيت اعيش قربها يا محبوبتي والحبيب. كانت تنتظر عودتي من بعدي ومن غربتي واجمع شملها بسرتي واطفي شوقنا واللهيب. لكن للأسف والأسف أخوها غصبها ولب وتحمل ذنوب واقترب يغصبها زواجها غصيب. كانت رافضة للزواج ما تشتي ولا به مزاج هذا ظلم ماشي خرج يغصبها بواحد غريب. يقهرها أخوها الكبير واحرقها بنار السعير واحرقني أنا وسط قير من فعله عجيب عجيب. كان البعد والاقتراب لأجل أرجع ويطفى العذاب لكن القدر ما استجاب فرقنا وزاد النحيب. يا محبوبتي والقمر ما بنساش رغم السفر حبش يا حياتي قدر بتولع وحبش رهيب. كيف أنت وكيف حالتك شمعانيت من فرقتك أسأل طول عن راحتك وأحوال الحياة الرهيب. قالت لي حياتي دموع نار القلب وسط الضلوع طفوا في الحياة الشموع كم عانيت حالي كئيب. لا راحة ولا به سرور عيشي في لهيب الجمور مغصوبة زواجه جبور كيف ارتاح راحة غريب. عاد الحب لك والشجن ما بنساك طول الزمن حالي في ألم في حزن موضوعي وعيشي عجيب. قلت الوعد ليش والقسم وإن عاد شي نصيب يا نعم نشفي جرحنا والتئم باجي لك وقلبي رغيب. ما بنساك يا فاتني حبك في الحشا ساكني كيف أنساك لا يمكنني وانتي غايتي والحبيب.
والختم الصلاة والسلام للمرسول بدر التمام وله والصحابة الكرام ما تسكب مزون سقيم. حصريا لكل جديد على قناة المصمم أيمن الغفري.